Donc, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. هذا الفيديو pour expliquer un peu comment tracer les résultats avec PSIM et en même temps pour faire des remarques surtout sur les comptes rendus d'un TP. Donc tout d'abord on va tester le schéma هذا تاع السيركوي هذا un TP3. Je vais vous expliquer comment tracer les résultats, comment utiliser l'outil de traçage des résultats. Bon, donc d'abord pour avoir des résultats clairs et bien surtout clairs, واش لازم نديرو؟ لازم نروحو هنا donc les paramètres de simulation. أول حاجة البارامتر لو ستيب تايم يعني لا فريكونس تاعنا تاع السيمولاسيون لازم تكون هكذا او يعني 10-6 حتى ميم 10-5 تقدر تمشينا. Donc le total time au moins si on travaille avec 50 Hz au moins on doit avoir 3 T, donc au moins 0,06, donc 3 périodes pour atteindre le régime permanent, sinon on ne peut pas atteindre le régime permanent. Et à part ça هذم les deux paramètres مهمين في الكا تاعنا. Bon, d'abord نروحو نمشيو للسيمولاسيون تاعنا. donc واش راح يمدلنا لي ريزولطا نحوسو عليهم. دونك تراسيو اول حاجه اتونسيون. بون انا نشوفو هنا في الكا تاعنا اون طونسيون لي كيما هكذا. اول حاجه بور كالكولي لا فالور موين تاع لا طونسيون. بون هنا في الطونسيون ما كاينش بروبليم، مي في الكورون باغ اكزومبل كاين عندنا بروبليم. Donc لازم نخدمو في ريجيم permanent pour avoir la valeur في ريجيم permanent. Donc pour calculer la valeur moyenne في الريجيم هذا donc نروحو اول حاجه كاين هنا x يمدلنا donc لي زابسيس تاعنا هنا والاي يمدلنا لي زامبليتود. donc x نريغلو x entre par exemple 0,02 و 0,06 رانا 100% في ريجيم بيرمانون هكذا. بون بور كالكولي لا فالور موين ديريكتومون هنا نديرو افريج هذه خرجوا لا فالور موين تخرج لنا منها. دونك تخرج لا فالور موين 24,2 اكزاكتومون و لا فالور موين ديناها entre 2 et 6. بور لي زوتر RMS والاخرين راهم كاينين كل هنا. تي اش دي كيف نقدروا نرسمو هنا تي اش دي ولا نديرو الاف اف تي. بون الاف اف تي مازال العام الجاي بنشوفوها. دونك الاف اف تي تقدر تقولوا تمدلنا لو كومبورتمون ولا لو كومبورتمون هارمونيك تاع السينيال تاعنا. دونك واش راح نشوفو؟ راح نلقاو سورتو دي زارمونيك دو فابل فريكونس باسكو ما نخدموش حنا في لي زارمونيك دو هوت فريكونس هنا. دونك واش تروماركيو عندنا 50 عندنا l'harmonique 2 عندنا l'harmonique 3 on افونسيو نلقاو لي زارمونيك كل في الكا هذا السامبل. بون بون نرجع للفيغور تاعنا. بون دقيقه رجعنا للفيغور. دونك بور تراسي un autre graphe donc وحده دونك نجيو هنا الفناتر هذه. دونك باغ اكزومبل راح نرسمو الفيس سيكوندير نرسمو تحته. بور تراسي ان غراف مع الجراف تاعنا واش نديرو؟ نجيو لهذه. دونك باغ اكزومبل راح نرسم لا طونسيون تاعنا مع لا طونسيون ريدريسي. دونك يجونا بار ديفو بدو كولور. ومنا نشوفو اي دي هنا في 7.
كيف pour mesurer la puissance. Bon, pour mesurer la puissance. Bon, pour نرجعوا directement les résultats de simulation بلا ما نعاودو نسيميليو ونديرو directement. Pour mesurer la puissance واش عندنا؟ pour mesurer la puissance عندنا أول حاجة la tension redressée وعندنا le courant redressé. نرسموهم في لو ميم غراف، يعني هنا نديهم ديريكتومون في الميم غراف. بون راح يكونوا بالشكل هذا. دونك نروحو ديريكتومون لي ريجيم بيرمانون. ريجيم بيرمانون او موان نبداو من 0.02. دونك بور يعني اسوري كو رانا في ريجيم بيرمانون نروحو ل 0.02 ونحسبو انتر 0.02 و 0.06 بور يعني نكونو نديرو دو بيريود. دونك واش تروماركيو بلي عندنا المام كومبورتمون هنا وهنا. دونك رانا تقدر تقولو في ريجيم بيرمانون. بور ميزوري لا بويسونس، بون بور ميزوري لا فالور موين ديريكتومون هنا يخرج لي لا فالور موين تاع الاو دي وحدو ولا فالور موين تاع الكورون وحدو. بور ميزوري لا بويسونس اللي هي الافريج، يعني هاي مكتوبه هاي. دونك سي افريج تاع لا بويسونس انستانتاني. دونك نديرو بي هنا يخرج لنا ديريكتومون اي دي فوا اي دي موين. ها اي دي في اس اي دي ويدير لها لا فالور موين تخرج لنا لا بويسونس كيما هنا خرجت لنا 1.75 كيلو. ايه نو 175 ماشي 1.75 كيلو. دونك سي 175 لا فالور موين خرجت لنا تاع التونسيون. دونك 2 بون كاين دي كا وين لو كورون ولا طونسيون يعني يكون كاين ديفيرونس شويه، يكون كاينه ديفيرونس يعني في لامبليتود يكون الكورون فابل ولا طونسيون كبيره. دونك واش نديرو نروحو نرسمو الطونسيون بور لو كورون. واش نديرو نهبطوه هنا بون دقيقه. دونك ندوبل كليك عليه نو. دونك هنا نجيبو الكورون نهبطوه ايدي ونضربوه في ان فاكتور باغ اكزومبل فوا ان فاكتور 10 مثلا. دونك كي كان يكون 5 يخرج لنا 50 في الطراسي ونبعثوه. دونك درك تشوفوا واش يخرج لنا. شوفوا كيما خرج لنا الكورون. وهنا في الاخر في لا ليجوند تخرج لنا اي دي فوا 10. دونك هذه الحكايه كامله كومون ميزوري لا بويسونس. في الكا تاع ريجيم التيرناتيف عندنا لا بويسونس اكتيف وعندنا لا بويسونس ابارونت ونقدروا نخرجوا كيف تي اش دي في لي دو كا والفاكتور دو بويسونس كيف تي اش دي تاع الكورون تي اش دي تاع لا طونسيون. باغ اكزومبل هنا تي اش دي الفوندامونتال فريكونسي هنا كي عندنا في الدي سي ما نقدروش نديرو ما نديرو زيرو. شوف نورمالمون ما يخرج بروبليم باسكو اون جينيرال تي اش دي يحسبوه سيرتو في الكا تاع ريجيم التيرناتيف. بون في الريجيم التيرناتيف واش عندنا هنا لا طونسيون تاع السكوندير وعندنا لو كورون هذا اللي هو بعد كورون دو سكوندير. يعني كي نحب نطراسي لا طونسيون دو سورتي لا طونسيون دو سكوندير مع لو كورون دو سكوندير اللي هو الاي دي بعد باسكو ما عندناش كورون اخر. دونك الاي بريمير ما عنده حتى علاقه. دونك هذا كيما راكم تشوفوا هذه هي لا فورم تاع الكورون بريمير مع لا طونسيون سكوندير اللي كيما هضرنا عليها في الكور بلي فيها ان كونتوني ولا فيها اون كومبوزونت alternative plus une composante continue. Pour mesurer la puissance تاعها واش نديرو؟ بون توجور نخدمو في ريجيم بيرمانون. نروحو هنا زابسيس اكس ونديرو في ريجيم بيرمانون باغ اكزومبل في الكا تاعنا 0.02 حتى 0.07 ولا 0.8. دونك نديرو 0.6 هاي. دونك دو بيريود. دونك واش تروماركيو عندنا دونك دو بيريود.
mesurer la puissance نلقاو la puissance pratiquement égale la puissance active في l'entrée تاعنا في la charge. La puissance apparente donc نلقاوها هكذا. Le facteur de puissance راح يكون راكم تشوفوا سي 28%, donc 0,28 très faible. THD bon THD راح نديرو 50 فريكونس تاعنا, دونك راح يخرج لنا THD تاعنا كيف بون بالموان ولا بالبليس ما عندوش بون THD تاعنا يخرج لنا ما بون خصنا نشوفو THD خرج لنا. Donc pour la tension راح يكون 0 pour le courant راح يكون important 158. bon دوك واش هضرنا كامل, هضرنا على الكوتي سيميلاسيون. كاين واحد الكوتي اخر اللي روماركيتو عندكم ما تعرفوش تطراسيو دي فيغور تمدوهم لي ولا ديروا اول حاجه ما تعرفوش ديروا كونط روندي اون جينيرال. ان كونط روندي واش راح يكون فيه؟ راح يكون فيه باج دو غارد على اكزومبل تاع ان كونط روندي اللي مدوه لي ايتيديون بكري. اون انتروداكسيون بيت دو تي بي باغ اكزومبل. حنا نبداو بعد بار ايتاب نديرو المونتاج تاعنا, بعد نجاوبوا على لي كيسيون ونطراسيو لي فيغور اللي عندنا. باغ اكزومبل كي نقول لكم طراسي لا طونسيون خرجوا لي لا فيغور تاع لا طونسيون, بصح خرجوها لي فيزيبل, ما تخرجوها ليش كيما قاعد نشوف كيما قاعدين تبعثوا. ونديروا واش سموها مع تحت لي فيغور اون جينيرال نجاوبوا لي كيسيون مي او ميم طون نديروا دي كومونتير على لي فيغور, واش يشوفنا في لي فيغور, واش لي رومارك تاعنا في لي فيغور. كي يكون عندنا باغ اكزومبل هذا اكزومبل تاع كيما هكذا لازم نحدو, لازم نرسموا الاخرين, لازم تسمى ندخلوا في ريجيم بيرمانون, نبينوا بلي رانا دخلنا في ريجيم بيرمانون. دونك لازم اللي يقرا واش سميوه يقرا الكونط روندي تاعكم يحسب بلي راكم كومونتي في ان طرافاي, ماشي تجيب لي انا دي ريزولطا وتحطهم لي طق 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 ورا بعضهم ماهمش منظمين, ما كانش ميزون باج, ما كان والو, تقول لي راني درت كونط روندي. هذاك ما يعتبرش كونط روندي. مام ساعات نديرو دي كومباريزون ساعات ونتوليك كونط روندي فيه انتروداكسيون, فيه البيت دو تي بي, فيه لا بارتي تيوريك كاينه بارتي تيوريك, فيه لا بارتي سيمولاسيون. في لا بارتي سيمولاسيون ديروا لي طراسي تاعكم كامل, ديروا لي كومونتير على لي طراسي, ديروا لي كيسيون اللي كاين دي ميزور ولا حاجه, و اشاك يعني كي نكملوا مانيبيولاسيون ديروا نقول لك اون كالكو سورت اون كونكلوزيون صغيره, وفي الاخر ديروا اون كونكلوزيون جينيرال تاع على التي بي, واش تعلمنا في التي بي واش شفنا في التي بي. دونك باه نسمي هذا حاجه يتسمى كونط روندي فالابل. بون العام هذا بالك بون مانيش بزاف مزير, مي عام اخر يمد لي كونط روندي هذا تاع يحط لي فيغور ويرمي لي هكذا لي فالور يحكموا عندهم, ما يحتاجوش كاع. بون درك كيفاه نديو دي فيغور من بيسيم للوورد. نديو اكزامبل باغ اكزامبل, نديو لو كا هذا طراسينا لا طونسيون دو سكوندير مع الكورون سكوندير, هاي نزيدو معاها طراسيو حاجه اخرى هنا. دونك راح نطراسيو لا طونسيون ريدريسي مع الكورون. دونك لا طونسيون ريدريسي نحطوها وحدها ونطراسيو لو كورون فوا 10. نو لو كورون ريدريسي فوا 10. دونك راح نطراسيو دو غراف وراح نحدو الاخر ليه الاكس تاعنا اونتر 0 و 0.6. دونك نديو دو بيريود. دونك انا بور افوار ولا باه ندير هذه لا فيغور باه نبعثها للورد, واش ندير؟ ما نروحش ندير هنا كابتور ونخرج, نو كاين دو ميثود. سوا نبعثها
ديريكتومون هنا ندير كوبي تو كليب بورد، بصح هذه راح تمدلي لا فيغور سو فورم تاع ايماج. شوفوا واش خرج لي في الوورد، يخرج لي ايماج اللي ماهيش باينه مليح. دونك واش ندير انا، نروح هنا الايديت، واش ندير كوبي تو كليب بورد، نخدمو بالميتا فايل فورما. ميتا فايل فورما تجيب لك نفس لا فورما هذه وتحطها لك في الوورد. هذه بعد نفس الفيغور تحطها في الوورد. شوفوا كيف ما تخرج. مي كي نديرو كيما هكذا واش نروماركيو كو لي زاكس تاعنا ما باينينش. دونك باه يبانو لي زاكس واش ندير، نروح نقص في لاطاي تاع لا فيغور. كيف نقصو في لاطاي، واش ندير، نروح هنا دونك الفوناتر تاعنا نصغرها، باسكو هذه كي نديرو كوبي تجيب الفوناتر كيما هي وتكوبيها. يعني باغ اكزومبل كيما هذه اللي كنا قبيله، كون نزيد ندير لها شويه زوم كيما هكذا، واش تروماركي نفس لا فيغور اكزاكتومون بلي ديتاي كامل. دونك باه نسهل عليا الحساب واش ندير، باه تجيني الفيغور واضحه وباينه، ندير الفوناتر على حسب الوورد تاعي. دونك راني درت الفوناتر هاك. شوفوا كيف كنديروا دوك ايديت كوبي تو كليبورد. ديما نخدموا بالميتا فايل فورما، ما نخدموش بالبيت ماب. البيت ماب تمد لي فورما ايماج و دو فابل ريزوليسيون، يعني تسمى كأن درنا كابتور. دونك نديرو ميتا فايل كوبي تو كليبورد، بعد كولي هنا. شوفوا كيف ما يخرج لي فيغور اللي نقدر نطراسيها. دونك مليحه، دي ديتاي فيها مليح. كل ما نصغرو هنا لا طاي تاع لا فونيتر، كل ما تسمى يزيد يبان مليح الاخر تاعنا لي ديتاي تاع تاع لي زاكس كيما راكم تشوفوا. هذه تسمى فورما تاع فيغور لي فالابل، العبد يقدر يقرا منها، يقدر يدي منها دي دوني. بون نزيدو حاجه اخرى، دو بريفيرونس تسميو لي فيغور 1 فيغور 2 فيغور 3 باه تجي سهله، ميم كي تكومونتي وتجيك مسهله. بون العام الجاي ان شاء الله دوك ندير لكم ليكزون، يعني اسمها ان موديل تاع اسمها ان كونط روندو كامل تعودوا تخدموا به على اساسه. ما نحتاجش هذه لي كونط روندو باسكو جي فيو هكذا دي كونط روندو ما همش اكسبتابل، سانسيرمون ما همش اكسبتابل. فالورا لا فالورا نحطها كيما هي في الورد. كون نحب نديرها فالور اكزاكتومون بلا الاخر، نديرها ديريكتومون ايكال ها. دونك ندير لا فالور تاعي، كان ساعات تخلط لكم بالك في هذيك. دونك هاي كوبي لا فالور تاعي 175. المهم لي تيبي جايين تيبي 3 ما نحتاجش كونط روندي بلا فاصون اللي قاعدين تبعثوا لي هذيك. يا ربي يوفقكم وربي يعينكم. السلام عليكم ورحمه الله.